أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا خلا بعضهم إلى بعض जो नून तनवीन के बाद कौफ है इधर तो ना इस लफ्ज़ में बच्चों हम मीम साकिन के बाद बा है। अतुहद्दिसूनहुम बिमा फतह अल्लाहु अलैकुम लियुहाज्जुकुम बिही عند ربكم أفلا تعقلون. وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وتحدثونهم بما فتح الله عليكم أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم
आप भाई हाज जीम पर सद को सख्त करो। ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أفلا تعقلون أولا يعلمون أولا يعلمون أن الله मोटा पढ़ना أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون أولا يعلمون أن الله يعلمون غلط أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون أن الله يعلم ما يسرون